طيب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله افتحوا المايك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح وأن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه وأن يرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه. كبرات أحتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله توفقنا ربنا عز وجل. كتاب عمدة الأحكام أبو زلو أحاديثنا نريز لنا طبعا كلها جزء مسنا فقه تتحازيت كتاب بملو وكتاب الذي في الصحيحين كله دماني أبو رواية البخاري ومسلم زلو تقدم حديث إنما الأعمال بالنيات تبلنا عارئنا كلت دروس بزعبة أوسيدنا لكن بترفنا وين بزحي زلو على كل إن شاء الله كم وقفور من قبرنا كابتن تذكر دلو أحاديث كنرئينا لما علت دمان حديث أبكال أي مجمر يا باب ذكر مزلو لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ بالحديث بزعبه قرينا. نبي عليه الصلاة والسلام لهم صلاة نحد ودسب رب العالمين أي قبلوا تدعى أب حدث له خوينو ودو تدعى زي بلو حتى يتوضأ كساب ودو زقبر لهم. طبعا الحمد لله رب سبحانه وتعالى تي طهارة أبسلمنا كابتك دي صلاة كنأت خلنا زي شرع لنا مفتاح الصلاة وشرطا لقبولها حدا كابت شروط ناي صلاة انتاي انتدأ تباهيلو هو الطهارة. تا صلاة دماني عماد الدين يا من أقامها فقد أقام الدين دينو وي عندي ناي سلمنا صلاة يا نتا صلاة دي سجد دماني تعاندو قويم اللو مالتي ومن تركها فقد هدمه انتدأ صلاة قديفو حدثب كديناتيو أفريسو اللو مالتي. والطهارة من أبرز سمات هذا الدين العظيم. طهارة دماني حد كاب تعابي مللي نايسلمنا قولي حزر رأي له انتاي انتدأيلك طهارة. والذي أراد الله به أن يكون الإنسان طاهر الظاهر والباطن قداماوي يكون وشتاوي يكون أسلامي كل أجزي نصف صوريك هوني ربنا عز وجل دليو. طبعا قداماو بودو كون كله وباطن دماني وشت أو دماني كاب كله كاب حسد ديو كاب بتصل ديو كاب كله نجارات كتنزهن كلها أزيتي كأندي زد اللي مالتيو. ولذلك طهور طهارة بسلمنا شطر الإيمان فرق ناي إيمان طهارة. ولذلك إذا حديث زي حزن لنا لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ دبل أن وضوء زسني راح كفل أكلات كابو خلخات تسريلو زي كونه بل عبادة روحية أمسنا يروح عبادة تتحازت يا تطهر القلب والجسد لبخان كم دماني أكلات كان تسريلو مالتي كم دماني وتمهد للوقوف بين يدي الله تعالى أبقى المربي دويل كاسجد طاهر كوينكا خشوع زلو كوينكا أنا خسجد مبجس ناي صلاة يا مالتي. إذن كل جزء الطهارة علماء ابتناء فقهي طهارة انتي مالتي قانقا طهارة انتي مالتي أب شريعة لهم دماني تعريف قبرلو. الطهارة أب قانقاني عرب انتدأ متينا النظافة والنزاهة مالتي من الأوساخ كابزقون رسعات كتسري وقانقا انتدأ رينايو طهارة يبهل مالتي. لكن بشرع انتهي طهارة انتدأ لنا رفع الحدث وإزالة الخبث. رفع الحدث وإزالة الخبث رفع الحدث وإزالة الخبث أو النجس يعني حدث مالت أب أكلات كاترخيبو زلو ودو مسكبركا رفعت الحدث يبهل مالتي. كم دماني أب أكلات كاديو أب تتسقدلو ديو أب كدان كاديو
دخون نجاسة نخيلو كابو كتصرين كلخا ازي اب شريعة انت يبهال طهارة يبهال مالتيو ودو تقبر كومو دماني نجاسة اب تستقدر يخون اب اكالات كايخون اب كدان كايخون نخيلو تقدر كلخا زي الطهارة تعريفنا شريعنا ازي مالتيو. نعم الطهارة امام النووي انت يبلو في الشرع رفع الحدث وإزالة النجاسة نجاسة زلوك أب تقدلو كتصرين كومو دماني ودوك تقبرون وما في معناهما نعو زتك ويكومو دمسلم مالتي وهو شرط في صحة الصلاة وما في معناهما مالت كم استجمار دراشن تدقشن تقلقل كيدكا بمايديو ويدماني ببرخات وين كون ولا بأمني ولا بمنديل جيركا تصري استجمار يبهال. نعم استنجاء دما بماي مالتي تيمم دماني ليس رفعا حقيقيا للحدث في الماء لكنه في معنى رفع الحدث انت دا ما يسين كادماني تيمم تقبر مالتي ويدماني كقلت ماي كتنكف اكلات كاد تتصقمك او حمام تلو كادماني ودو تقبر زي رفع الحدث بو تيمم كتقبر رفع الحدث يبهال مالتي. اذن الوضوء يا اخوان فهي ليست فقط قصلا ظاهرا قدامه راح نصحله زي يكون بل عباده هي عباده يؤجر عليها المؤمن بنيه القربان ابرب ذكر بك حبي عباده مالتي. الوضوء كاب شريعنا كابتن كان بمفتاح ناي صلاه وضوء لا يقبل الله صلاه احدكم اذا احدث حتى يتوضا. هذا حديث ان شاء الله دقاق من انت قرئناها نحفظ لنا لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ لأنه كابتن معلوم بالضرورة عند المسلمين كل أسلامي إذا تعلم إذا تعلم كل دفلته طهارة من الحدث الأصغر والأكبر واجب. الصلاة نخطأتون تدأخوينك حدث الأكبر دي وحدث الأصغر دي ذلك كابو نتيك أخطأتو ناب صلاة. وشرط لصحة الصلاة صلاة كاوين صحيحة ختبهال تقبلنت نختركبون حد شرطي كل جزء قدم كونه تقدموا دمص مالتي قدم بصلاه كم توكا. وان من صلى بغير طهارة بدي طهارة تدا حدث كسجيدو ولا نافلت ادي وبمرسع تدا خوينو فصلاته باطل صلاته باطل يزخو وعليه الاعاده كدغما يدلو تا صلاه لانه شرط سلازخونه بنا فلتين تدعى بدي طهارات لكن هذا إثم كبير ومعصية عظيمة كعبيت ذنبتان ودعا أبو حنيفة ساب كفر يودق كايوين يقولوا مالتهم سلازي طهارة ملوك هون كتنقريو ذلك مالتي. والطهارة خمس زبلنا حديث الطهور شطر الإيمان لهم النبي عليه الصلاة والسلام. في أخذ الطهارة مع رخند منتاي نزهنا يعني نصف الإيمان ابن رجب تايبلو أي أن الطهارة نصف الإيمان فرق ناي إيمان يتباهلو زلو لأن الإيمان مغنياتو إيمان كبهال كله يشمل عمل القلب والجوارح. إيمان مالتكو بأكالات كان كومو دماني بلبخان دفت أمي إيمان دبهال. والطهارة إذا طهارة دماني تكمل عمل الجوارح ودوك تقبر كلها ني أكالات كاتري خالها كما يكمل الإيمان عمل القلب ترى فرق دماني ناي لبي مالتي. إذن فالمؤمن بطهارته الجسدية يظهر صفاء إيمانه الباطن تدعى ودو تقبر لها أكالات كات تدعى تتصري لها خوينكا حادي ناي منتاي من صبراقين تدعى تباهيلو ناي إيماني خاتن صبارق زلخا مالتي حادة كابت كفل ناي إيماني طهارة من ملا ودوك تقبر كلها. ولذلك أبهوتها سلامي طهارة كابت كأسن بي مللي ناي سلمنايو وتربية أيدماني كاب قول عخا جمير كامن اشتخا ودوك تقبر أفكاه تقوز أفنجاخا تتصري إذنخا خي ترفة تدرز رزخا تدرزو اقرخا تحتصم حموش تقزي معالتي. هذا تربية انتي تربية لها على النظافة نتصهنا تصريت مالتي كومودماني تجعله في تهيؤ دائم للعبادة كل جزين عبادة دلو تخونا لها مالتي تدعى وضوء غير كان لها الوضوء
عبادة عظيمة ودوكو كابتن عبيتي عباداتات يطهر الله بها الذنوب ذنبها بودوء غيركات كاب ذنبها تصري ويرفع بها الدرجات درجها كبيب لو بزح حديث الله إن شاء الله هرينا المداومة على الوضوء كل جزء وضوء نيروكا وضوء كافرس مسبل بقى خلها وضوء مقبار من صفات المؤمنين هذا كابتي مللين أي سب إيمان انت أتبهيلو وضوء فرز مسبل تبع خلها وضوء مقبار زي مللين إيمان وهي من أعظم أسباب قبول الدعاء دعاء وانت قبالنا زيادة زركوين مسودو كان تدعوينكا ولذلك الدعاء زقبر سب كل جدي ودوء جيرو مستقبل القبلة ناب قبلة جيرو يدو حفا بيلو تدعى خضوع دلو تحتنا دلو لمنا نبرب أغريبو رب العالمين دماني دعو يقبلوا له مالتي إذن الطهارة عبادة قلبية قبل أن تكون حسية الطهارة سني قدمت قداماوي نريو دلناوي وشتاوي عبي نايلب عبادة وضوء لأنه وضوء تقبر كل خاص نبتاز عبيت عبادات تدالوا على خاص صلاة مالتي إذن إذا حديث زي لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ وضوء كي قبر أب صلاة رب الصلاة أي قبلوا لنيو كساب حدث دلوز العلوم مالتي إذن إذا حديث زي أصل في باب الطهارة عند مسرة عندي ناي طهارة إذا حديث زي آية مالتي واتفق العلماء على صحته إذا حديث زي طبعا صحيح وبزحات علماء كم النووي وكالو الدماني أول أحاديث قدامي تحاديث أب كتاب التوم ناي طهارة ذكروا خلو إذا حديث زي أمزقوا الذكر وابناي مسناي صلاة مسناي وضوء مستتحازة كل جزء لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ تبل زي أي ذكر ومالتهم طبعا برواية البخاري ومسلم يا زلا لا يقبل انتدعى إلو رب النبي عليه الصلاة والسلام بمعنى لا تصيح صلاته مالتي صلاته صحيح يكونني قنوع يكونني لأن القبول هنا بمعنى الصحة لا يقبل مال الصحيح يكونني مالتي إذا حديث زي أنت تحبرنا شرطي شرط مالت دما كلمة كنت قديمو دمتنا هذا عبادة شرط نبلو مالتي أنت كابتن شروط ناي صلاة أنت دعينا طهرة مالتي لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ إذن الحديث إذا أحدث إلى من النبي عليه الصلاة والسلام وهو وصف معنوي من الباشكو حدث نفسه تحاتيبو يخون لكن شنت دقوت إنيرو حجي دقوت خانيركا صلاة كتا شنت دقوت خانيركا ناب صلاة كتا تتغي كان يقد وضوء قبري خاتب بهاد ذي الرأي قداماوي رسحاتي بالكان لكن هو معنوي زي الرأي نقر وضوء مسقبركا خاب نفسها زلع النقر له رفع الحدث بهال السيد ما يمنع الصلاة زي وضوء ولا تصوري حجي نفسها تحاتب كابلكا لكن وضوء أي قبر كان يركا الصلاة يتدالقان وقت صلاة ناي انت دا أخيلو نتوه اندي حج اندي تحاسبي تبلني خلا ناي قدن وضوء كتقبر لك إذن بقاري وصف معنى وزي الرأي لكن وضوء مسقبركا كاب نفسها زلع النقر له مالتي إذن إذا أحدث إلى من النبي عليه الصلاة والسلام إذا أحدث الحدث قلت لنا حدث أصغر زبهل وحدث أكبر لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ له بقاري حدث كلت لنا أصغر زبهل أكبر زبهل حدث أصغر مالت كم البول والريح انت داشين تدق ونفاس أكلات كخيد له زي حدث أصغر يبهل كله وحدث الأكبر دماني كالجنابة مالتي جنابة ويد ما نقول نستيتي أبحيت تسألنا حبسقيات تسألني حلا متصفف الله دمات حتى حدث أكبر نيرا مالتي إذن حدث أصغر وحدث أكبر لنا مالتي الحدث سواء كان أصغر أو الأكبر مانع للصلاة الحدث مانع من الصلاة ثلاث زي وضوء تقدر تخلي خاط طواف مس المصحف قرآن الكريم كتحز تزليخا ولا يزول إلا بطهارة مأمور بها شرعا بتا أبشرع متعزلا حدث أكبر تقوينه ملو نفسها أخاف تتصب
حدث أصغر تخوين دماتن والسونات كفل أكالات كا تسرين دماني وبودو غير كلمات نتصه مالتي. إذن إذا وضوء زي من الصلاة عبي علاقة عبي ركبي زلون مالتي. الوضوء مفتاح ناي صلاة يا، ولذلك بحديث لنا يحسنه بعض العلماء مفتاح الصلاة الطهور له، وتحريمها التكبير، وتحليلها التسليم. مفتاح الصلاة مفتح قلف ناي صلاة انتهى طهوري، وتحريمها حرام زخونة كادماني أبسل، وتحريمها التكبير الله أكبر مسبل كادما كله دك سباد سرحو زربادي مبلعدي مستايدي دخونة حرام يفوت. وتحليلها دماني التسليم السلام عليكم مسبل كادما فالكي كايز نبركا يفكادك كامالتي. إذن يوضح أهمية الطهارة في الصلاة. طهارة أبسلات أقداسي مخانو مالتي، أن الأصل في الصلاة أن يكون المسلم على طهارة. الصلاة زاءته مجمريا طاهر كونا له من الحدث الأكبر بالغسل. الحدث الأكبر تقولوا جنابات تقولوا كحد سبالله، حدث الأصغر تقولوا دما وضوء يقبر. وأن الفعل الذي يجعل المرء على استعداد للدخول في الصلاة هو الوضوء. ناب صلاة تداليخا اللخا تبهال انتاي مدالويو تدالولو وضوء، فكأنه المفتاح. حجي مفتاح الصلاة الطهور انت دايلهم مفتاح مالتي، الذي بدونه لن يفتح الباب. بدي بقى بزي زاودو زيات معطي كفة الكاني مالتي. فكذلك لن يدخل أحد الصلاة إلا إذا توضأ. ناب صلاة كأتواي كلني إلا بوضوء نساءتها مفتح مالتي. طبعا وضوء تقبر مانع شرعي زخل كل نجار انت دقالك أخوينو أكلات كا قسل لك وضوء تقبر تزيت انت دقاخوين كا وين ما يتسئن كادماني تيمم تقبر مالتي. نعم. إذن إجماع أهل العلم وضوء مقبار سني بالإجماع. خلاف دبهال أبو علماء يقولوا والله زي أسلحاني خلاف الله قلي أي بهالني أبدا. طهارة وضوء شرطي مالتي لا تسقط إلا عند عدم الماء أو العذر. لا ما يندحد عليه ترغيب ويدمان عذر تليكات زي كوينو بدي خلاف. هذا الحديث يقول الشيخ ابن عثيمين رحمة الله عليه دا قالوا زخلوا هذا الحديث أصل في اشتراط الطهارة، شرط مخانو صلاة صلاة طهارة إذا حديث زي عند مسرتها، وهو من الأدلة المحكمة محكم زخونة التي لا خلاف فيها بين الأمة. أمة محمد خلاف دبهالوين يقولون نزكو دايزي مالتيو. والوضوء القرآن الكريم تذكر زلو مالتيو أب سورة المائدة ربنا عز وجل قالوا يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة، أي إذا أردتم الصلاة كتبين تدعى يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. هذه الآية أصل في وجوب الوضوء. يقول الإمام القرطبي وقد أجمع العلماء على ذلك. واجب مخانو شرط مخانو إذا آية زي أدماني السخونة مالتي. طبعا كيفية الوضوء معروف ولوتيو حديث ابن عثمان بن عفان رضي الله عنه وضوء دا أنتي تعلموا فلوتيو كنقولونا ينخلنا كل جزء كنعلمه قال قدلت كهلونا ويمكن تنقع يزلنا بوضوءنا. ولذلك سيدنا عثمان رضي الله عنه وضوء يقبروا له ما يعدالهم كم تارسوا الوضوء كقبروا ذرأهم كما أجير خريئكم يلوم أبقى من الصحابة أريهم مالتهم. توضأ ثلاثة سلسة جزء أكفل أكلات النودو حتى من كم تانا رسول جيرو ماري أمم حري رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوء هذا إلو. كم ذا أنا وضوء زقبر كوا كم أجيرهم النبي عليه الصلاة والسلام وضوء كجبروا رأيهم إلو. بل النبي عليه الصلاة والسلام انتهيلهم من توضأ نحو وضوء هذا. كم ذا أنا وضوء زقبر كوا تجبوا جيرو أتصافي زقبر وضوء حادثة ثم قام فركع ركعتين تسيو دما دحر تنودو مسكبره دماني كلت ركعان تدا سجدوا لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه.
يعني لا يحدث فيهما نفسه مالت بأن يؤديها بإخلاص إخلاص زلو خشوع زلو كابنية الدنيا نقرات كل حسابات نتسا خوينو خشوع دلوا سلات كل ركعة كده سجدوا غفر له ما تقدم من ذنبه هذا أجر عظيم نيد حلف ذنبها يغفر لك إذن الزودو سني بزوح فضائل يزلوه أولا تكفير الذنوب والخطايا ذنبها يغفر لك بزودو زي أبو مقبار كمالتي حديث أبي هريرة النبي عليه الصلاة والسلام تايلهم إذا توضأ العبد المسلم حادي باريانا يربي ودو انت دا أجيرو مسلم لهم ومؤمن لهم النبي عليه الصلاة والسلام فغسل وجهه قلت انت دا حاتبه خرج من وجهه كل خطيئة نذر إليها بعينه مع الماء ودو غيركا قلت كافتسبن كلها بعين خازر أخيو كل ذنبتاتك يغفر لك أو مع آخر قطر الماء مستمر شان نت بما يتود تنتب كاب كفل أكلات كام مسو بعين خازر أخايو ذنبي يغفر لك فإذا غسل يديه إذ كان تدعت حسب كخني خرج من يديه كل خطيئة كان بطشتها يداه مع الماء أو مع آخر قطر الماء إذ كان ما نفتح حسب كلها بالذنب زجبر كان إذ كون رب العالمين يغفر لك فإذا غسل رجليه انتدى أقرخا أقرو دمان حاتيبو حدثب أبو دو كبر كله خرجت كل خطيئة مشتها رجله كله نابزن بزفت كايد ما رب العالمين يغفر لك مع آخر قطر الماء حتى يخرج نقيا من الذنوب كابزن بسني نصف كوين كاتو توزم عليك عجودو كم عبي نجر مخانو أبهيوتنا كلها كزي حادي خبتي كنت انققلو زلنا تقدسنا قبرا زلنا عبادة تكون له أطرح كم دم دقير كابو خلا حسب حساب بالكات كيدي بالكات زو كل زي تدعى استشعار تدعى جيركا كل جزء ودوك تقبر دماني تاخد قدسي خمالتي حديث عثمان ابن عفان وين من توضأ فأحسن الوضوء وضوء جيرو وقباب جيرو وضوء زقبر خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت أظافره كل كفل أكلاته ذنبتات ينزحلو حتى بصفارو خيترفت ذنبي يوصل إلهم هذا مغفرة الذنوب له فمون رفع الدرجات بزاودو زيات قبرا زلخا درجها كبيبل حديث أبي هريرة نبي عليه الصلاة والسلام تالهم ألا أدلكم على ما يمحو به الخطايا نزنبخم زغفر لكم محو أبلونة ذنب زلق قولكم سي كنقركم دو إلهم نبي عليه الصلاة والسلام ويرفع به الدرجات درجهم دماني كب دبل لكم إلهم قالوا بلا يا رسول الله ونقرونا مسبولهم إسباغ الوضوء على المكارم أبتا نفسها تسأل الله جزي قرخون كله طبق جير كان كله ختبت ماي مالتي إسباغ الوضوء وكثرة الخطى إلى المساجد نام مساجد من مللاس وانتظار الصلاة بعد الصلاة صلاة سجدك تنيح كادمان مع صلاة ندبل كادمان نتا صلاة دمان تتبيها مالتي فذلكم الرباط إزي تناي بحقي رباط زبهال هلوا زبهال إزي إلو إذن يرفع به الدرجات ودو انت داقيرو حدثب درجو كبير المالتي فمدماني إذا ودو زي أقول لاقي زي محافظة زقبر يوم القيامة علامة نيتهم مؤمنين يا تم مؤمنين بمنتاي حتى النبي عليه الصلاة والسلام كابزو كل حزبي الدنيا كاب تخلق جميل كخببنا آدم كساب يوم القيامة زلو أمة محمد بمنتاي يلاليوم النبي عليه الصلاة والسلام ويمللين أمة محمد انتاي انتدالكا تودو زقبرو وزنبوريو ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام انتايلهم إن أمتي يدعون يوم القيامة أمتي كتوع خلو يوم القيامة أمة محمد كبهال كله غرا محجلين من أثار الوضوء تي وضوء زقبرلو زنبورو كفل أكلا سني نسو يبره لهم غرا محجلين من آثار الوضوء فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل تبرهاناتو زيادة خبز حلو زدليسني فليفعل لهم يعني أكثر من الوضوء وضوء نيروكا مليسكاو ويسلات سجدك خلي السلات كسجد كلها ولا وضوء كزي فرسن كله وضوء تجدد مالتي
معاسي مستحب زخون ودو كابتن مستحبات نايودو فتو زخونلو طبعا عند كل صلاة ولو كان متوضئا مثلا مغرب سجدك العشاء أخيلا ودو كيف رسنا له هجي ودو تكبر نزا صلاة العشاء الكامل تيزي كابت فتو زخوني حديث أنس بن مالك رضي الله عنه كان النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ عند كل صلاة زبلاله كل صلاة كتمزق الله رسول عليه الصلاة والسلام وضوء يقبروا نيرهم وهذا على الاستحباب طبعا مستحب لا على الوجوب وضوء ندحر لك قديتا وقت ناي صلاة لذا أخلص نع قديتا قبر وضوء أيتبها لني لكن مستحبي مالتي وضوء كلك وضوء نحداش صلاة كسجدن كلها وضوء تكبر مالتي نعم كل سنات سجد كلها فرد مسمزت وضوء كتجدد مالتي كم دماني عند النوم كدك اسكالها وضوء غير كامل دك استما خدت فتو زخونيه حديث البراء بن عازب رضي الله عنه نبي عليه الصلاة والسلام كابتخ معدوه خلو انتهي لمو إذا أتيت مضجعك فتوضأ إذا أتيت مضجعك نام مدك أسيخا في قادم تبلو تأتو كدك اسن كلها فتوضأ وضوءك للصلاة لمو كم تا وضوء ناي صلاة كم عمل تقبري خايلمو ثم اضطجع على شقك الأيمن بعب يمان كاغون نخاخوي دكيسكا اللهم أسلمت نفسي وجهي إليك وفوضت أمري إليك الكا دعا خاقبر إذن وضوء غير كامدكاس كابتي مستحب زخوني كم دماني إذا كان جنوب وأراد النوم جنابا لخا أي تعصد كان نفسها كدكس دليخا وضوء ترى ولا قبريخا وضوء نبينا تقبر أبجنا بخلقها وضوء غير كام مخنيها تخدك السلزدلخا مالتي حديث عائشة لنا نبي عليه الصلاة والسلام إذا أراد أن ينام كدكسون تدعى اليوم وهو جنوب أبجنا بان كله تدعى كدكسو اليوم توضأ وضوءه للصلاة قبل أن ينام وضوءهم كامل يقبر نيرو وضوء غير كدكس دماني بجنابان تدعى لخا خويد كادما تي مستحب زخوني كوم دماني عند الغضب تدعى تقطع كبرتع نجر قطع تدعى قاطمك وضوء تكبر مغنياتو حديث لنا إن الغضب من الشيطان غضب قطع سني كاب شيطان يلوم وإن الشيطان خلق من نار شيطان كاب حوي تخلقه وإنما تطفأ النار بالماء نحاول ما بما يختطفئه فإذا غضب أحدكم فليتوضأ حادث بتدأ تقطع وضوء يكبر زد ماني سنة زخوني تدأ تقطع ريخاين عيلك سود وضوء كبر يخابله وضوء مسكبر لله يلون تدأ جيروا نبي عليه الصلاة والسلام زبولوا يلون تدأ جيروا تقدمناتو كزحلي مالتي نعم كمون المداومة على الوضوء وضوء كل جزء زي مفراس ما وضوء كفريس الله وضوء زي مفراس يكون وضوء كفريس الله مس فرست أبا خلخا وضوء تجبر مالتي المداومة على الوضوء مداوم على الوضوء تخون مالتي ابن تيمية رحمة الله عليه انتبلو الوضوء الدائم سنة كل جزء وضوء كله كسنة أنا الله بزحات حبيت زركبنا لهم كمونيرو وضوء يقبروا وي حمام تاني حم جينا وقتنا صلاة أخلنا له لكن وضوءهم يقبروا مالتي وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحب أن يكون على طهارة في كل حين كل خنتاتهم النبي عليه الصلاة والسلام الطهارة خونوا يفتوني روم إذن المداوم على الوضوء علامات الإيمان الصادق يبلو شيخ الألباني رحمة الله عليه كتابهم تحت ترغيب بالكتاب له ما بوسني ذي مداومة كل جزء وضوء فريسات كم أخلق وضوء تكبر كل جزء مسودو كم قد سني علامة الإيمان الصادق ملكت ناي صادق زخوني إيمان يبلو مالتهم وضوء يا أخوان شاملة للجسد والروح نجسد كا يتريكا له نوتا روح كماني نعاون تنصيها مالتي ربنا عز وجل قد أفلح من زكاها يلو ذا نفس زي أزنصها زرياسني تعويتو يلو وقد خاب من دساها بذنب بالمعاصي دي شفنا دماني خساراتي وقد أفلح من زكاها فطهارة النفس نفسها نصه من الذنوب أعظم من طهارة الجسد من الأوساخ طبعا كابت قداماو زرعي نصهنا كدان كارسي حدا ويقلت تزبلت نصهنا ناي وشتي مالتي طهارة القلب أساس طهارة البدن
تدأ لبي نسيه تسري دماني حتى تقدام كون ودوه تقبر وين كتدافع فائخة مالتي هو اهتمام ناي وشت طهارة دماني كابتي أقداسي زخوني تا سورة المدثر دلا وثيابك فطهر بزهات علماء يعني أخلص عملك لهم يفسروا له نعم وإن كان يدخل ذلك تطهير الثياب من النجاسة عن هاي وطهير ثيابك فطهر كمو دماني أعمال ناتك خبرياء دي كاب حسد دي كاب قش دي كاب كله نتصاه مالتي تصري إذن الجمع بين الطهارتين قداماون وشتاون نخلتيو طاهر كتكون كتسعرها لك وقالي يسب ممكن ناي قدامو ودو يقبر يبل لكن أبوشتو قل وحسد وصل إيه كراهية دملئون تدأخوين هذا نقص عبي قدلتي مالتي إذن جمع بين الطهارتين زي قداماون وشتاون طهارة ختمالي زي كافي أقد جاسي زخوني مطلوبي مالتي ولذلك حياة الصحابة بلوزات مروزات رب العالمين زردي لهم صحابة دما مداومة أمد قبرني رما بودو كان ابن عمر رضي الله عنه يتوضأ لكل صلاة كل صلاة كتمت خلا ودو يقبر وابن عباس دمان انتهى يبلو نيرم إني أحب أن أكون على طهارة في كل وقت كل جزي طهر كخوني يفتوي لهم مالتهم إذن مؤمن صادق انت أخوينه يعني طهارة الجسد في قدامه كل جزي ويدمان وضوء محله هذا كابتي مللي ناي إيمانيو إذن وضوء طهارة على الطهارة يقولوا قال سبات يعني وضوء كلكاون وقت ناي صلاة تداعاتيو مليس كجدد شنت دقة خير كات أنيحكا مليس الكا وقت ناي صلاة جنان دي دوليلكا أي وضوء أي تقدف كل جزي وضوء كجبريخا كل جزي طهر كونيخا هذه طهارة الخارج اللي قدامه وخا طهارة خرك كل ما نتي روحنا تكون طهارة يركبيو والحمد لله على نعمة الإسلام والحمد لله على نعمة الطهارة ونسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما فيه الخير وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح وأن يغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا إنه ولي ذلك والقادر عليه وصلى الله وسلم على نبينا محمد.